عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا اليوم جبت لكم وصفه غزاله للوليدات الصغار ابتداء من 6 اشهر. كلشي عارف ان الدراري الصغار كيتمحنوا مع هذا البرد، كيوليو يكحبوا، كيوليو نيوفهم دايزين. بلا ما نطول عليكم غادا ندوز للمقادير. غادي نحتاجو بصله صغيره، غنحتاجو 2 معالق ديال العسل يكون حر، ونحتاجو 2 معالق ديال زيت العود، وغادي نحتاجو نص كاس ديال الماء. ناخذوا البصله نديروها فوق العافيه تشوى مزيان باش تطلق داك الماء ديالها. نحاول نقشر البصله من حده سخونه. قشرت البصله ودرتها طيفات صغار، غنكب عليهم هاد نص كاس الماء وغادي نطحنهم. ناخذ الصفايه وغنبدا نصفي في هاد البصله. غنحتاجو حنا غير الماء ديالها، هو اللي فيه الماء نافع. نحاول نصفيه مزيان وناخذ 2 معالق ديال زيت العود وغناخذ 2 معالق ديال العسل. نحاول نحركو مزيان، نكبوه في قرعه ونبدا نعطيه لوليداتنا 3 مرات في النهار مع الفطور مع الغداء والعشاء لمده 3 ايام. غير واحد القضيه، غير ملي نبغي نعطيه لوليداتنا نحاول اني نحركو مزيان عاد نعطيه ليهم. هاد الوصفه مجربه، جربتها لولدي وحتى انا خديتها الحمد لله عطات نتيجه زوينه. الا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تشجعوني وتابوناو عندي باش يبقى ديما يوصلكم الجديد. الله يعاونكم.